السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نخدموا أول تيتي عندنا في النومبر ريال على الموقع www.exomaroc.com. قبل ما ندخلوا للتيتي نديروا واحد الإيديكاس لعند الحرور ياسين اللي صيفطنا التيديات مع لي كوريجي ديالهم، ونتمنى أن الشباب يكون بحالو ويصيفط لنا لو تيدي ولو كوريجي باش أننا نخدموهم إن شاء الله في الصفحه ديالنا exomaroc.com. الوغ دابا غادي ندير واحد الريزيدور من دون اير بالنسبه لهاد ليكواسيون هادي اللي عندنا. الوغ غادي نديرو ليغاليتي تريونغيلير اللي عندنا هنايا بالنسبه لو فالور ابسولي باش نلقاو القيمه ديال اكس. يعني الا طبقنا ليغاليتي تريونغيلير هنايا تعطينا اكس بلس 3 محصوره ما بين 0.1 و موان 0.6. الوغ حنا بغينا اكس، يعني اكس شحال تعطينا هنايا؟ يعني 3 نجيبوها لهنا، 3 نجيبوها لهنا، يعني موان 3 يعني 0.1 ناقص 3 هي ناقص 2.9. وهنا إلا جبنا 3 الجهة الأخرى هي موان 3، يعني موان 0.1 موان 3 هي موان 3.1. يعني أن القيمة ديال يعني أن الحل يستعطينا أوفيغ. علاش درنا هنا أوفيغ؟ صبر هنا نكتبو القيم عندنا 3.1 و ناقص 9 ناقص 2.9. علاش درنا هنا أوفيغ؟ لأن عندنا قطعان، أكبر قطعان وأصغر قطعان. يعني حيت كيكون قطعان كدير انتيغرال أوفيغ، لأن هاد ناقص ناقص 3.1 ما كينتميش لانترفال. وكان كينتمي هنايا وكان أكبر هكا غادي يكون لانترفال منهج، يعني أنه هذا كينتمي لهاد الانترفال، يعني ناقص 3.1 كينتمي للانترفال. ولكن في هاد ليكزومبل هذا ما عندناش انه كينتمي، يعني كتكون او فيغ. صافي نشوفوا الاكزومبل الاخر نكتبو هنايا. الوغ ليكزومبل الاخر نشوفو كي داير. ليكزومبل الاخر هو 3 ناقص اكس ناقص 3 اكبر او يقال 10. الوغ اش كتقولنا الخاصيه ديال لو فالور ابسولي؟ الا كان هاد لو فالور ابسولي اي سوبيريور ايكال 10. هنا راه انفيريور، عليها درنا هاد العلاقه. الا كانت سوبيريور يعني ان اكس ناقص 3 اي سوبيريور ايكال 1 او ولا اكس ناقص 3 هي انفيريور ايكال 1. متفق معايا؟ يعني الا جينا لهنايا هادشي راه قريناه درناه في الكور. اكس محصور ما بين 13، لأن إلا جبنا هنا 3 تولي 13، وإلا جبنا هنا 3 شحال تولي هنا إكس محصور ما بين أكبر يساوي ناقص 7. سي تخي بيان. علاش؟ هنا عندنا ناقص عفوا هنا ناقص، نسينا الناقص، يعني هنا ناقص 10. إلا جينا هنا ناقص 3 تولي زائد، تولي 10 ناقص 7، يعني ها هي القيمة ديالنا. ألوغ الحل اللي عندنا شكون هو؟ إيكال من موان لانفيني، لان عندنا هنايا كما كتشوف اكس كبير عليها ناقص 7، يعني من موان لانفيني ناقص 7. ناقص 7 كينتمي لانترفال يعني فيرمي. نديرو انيون عندنا هنايا حتى 13 كتنتمي للانترفال اللي غادي نديرو بلس لانفيني. سي تري بيان. احنا جبدنا الحل ديال هاد ليكواسيون هادي. كما كنشوفو كنديرو الانيغاليتي تريونغيلير ديال لو فالور ابسولي بالنسبه الى كانت سوبيريور كيكون اكس ناقص 3 كبير على 10، كيكون اكس ناقص 3 صغير على ناقص ديك القيمه 10. صافي. وهنا درنا نفس الحاجه، جبدنا اكس هنا وجبدنا اكس هنا. هنا عندنا اكبر او يساوي، هنا اصغر او يساوي، يعني اننا كيكون هنايا فيرمي، عليها درنا هنا فيرمي. الوغ هنا اكس كبر من 13، يعني انها الا درنا السهم عندنا هذه هي 13، يعني اكس كاين هنايا كبر من 13 وهنا بلس لانفيني، يعني من 13 لبلس لانفيني. داكشي درنا هنايا. ونفس الحاجه بالنسبه لهذا عندنا هذا هو ناقص 7 اكزومبل، يعني اكس صغير على هذا، يعني اكس كاين من هنايا وهنا موال لانفيني، يعني من ناقص 7 موال لانفيني. سي تري بيان. الوغ
نكملوا دابا الاكزرسيس ديالنا. نمحيو لقينا الحل هو هذا. نشوفوا دابا اشنو كيقول لنا التمارين الاخرى. سي سامبل، هادي ساهله بزاف ديال لو فالور ابسولي. التمارين الاخرى غادي يكون شويه صعيب، شويه غادي يكون فيه الانف والسيب وكذا. الوغ نشوفوا دابا ليكزومبل الاخر اللي عندنا كتبوه بالحمر هنايا. عندنا x بلس 5 اي، نديرو جميع الحالات. الوغ عندنا هنا فالور ابسولي وهنا فالور ابسولي. الا بقيتو عاقلين ان الا كان هذا فالور ابسولي يعني انه كبر من الزيرو، هذا نرمزلو ب ا صافي، وراه كبر من الزيرو لان فيه فالور ابسولي، وهذا كبير عليه يعني نسميوه بي. الا كانت ا و بي كبر من الزيرو بوزيتيف، يعني اننا نقدروا نرفعوهم او كاري، ياك اكبر او بي او كاري. صافي متفق معنا. داكشي اللي غادي نديرو هنايا، لان عندنا هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف، نقدروا نرفعوهم في او كاري. نحيو هادي. الوغ نقدروا نرفعوا هذا او كاري، يعني غتعطينا اكس بلس 5 او كاري اكبر من اكس او كاري، يعني انه كتحيد لنا لو فالور ابسولي كنديرو او كاري، لان هذا بوزيتيف بحال لو فالور ابسولي. نحلو هذا ونشوفو شحال هذا. نديرو هكا. الا حلينا هذا عندنا اكس او كاري زائد 5 في جوج في اكس يعني 10 اكس زائد 5 او كاري 25 اكبر يساوي اكس او كاري. الوغ عندنا اكس او كاري تمشي مع هادي، غتبقى لنا 10 اكس بلس 25 اكبر من هنايا من واحد ولا من زيرو. هنا الا جبنا هنايا تعطينا اكس اكبر يساوي 25 ناقص 25 على 10. ياك متفقين معايا؟ نديرو هادو هكا، يعني ان اكس محصور ما بين هنا شحال تعطينا، يعني 5 على جوج ناقص 5 على جوج، 5 على جوج، يعني ان الحل عندنا هو كما العاده من موال لانفيني ناقص 5 على جوج نحلو القوس. علاش؟ يعني نديرو حنا داك عندنا هذا هو 5 ناقص 5 على جوج، هذه هي موال لانفيني. اكس فين كاين؟ اكس صغير على هذا، يعني اكس كاين هنايا، يعني من ناقص 5 على جوج للموال لانفيني. وعندنا هنا قطعا عليها درنا هنايا اوفير، انتيغرال اوفير، وكان ايكال غنديرو انتيغرال فيرمي. صافي نكملو ليكزومبل الاخر. اخر اكزومبل عندنا ليكزومبل فيه ايكال ماشي فيه. عندنا الغاسين ديال اكس او كاري ناقص واحد ايكال اكس ناقص 5. سي تري بيان. كما كتشوف هنا عندنا هذا بوزيتيف لان وسط الجذر ديما كيكون بوزيتيف، واصلا عندنا لو فالور ابسولي وسط الجذر، يعني انه بوزيتيف. يعني الا كان هذا بوزيتيف هذا خاصو يكون بوزيتيف لان عنده ايكال. يعني اكس اشنو غادي يكون؟ اما كيساوي 5 الا بلس لانفيني، ما يمكنش يساوي 4، لان الا ساوى 4 تعطينا موان، وهذا يعني امبوسيبل. هاد ليكواسيون هادي نكتبوها هنايا. لو ايكواسيون نسميوها ا équation A, هذه كنسميوها équation A. l'équation A est définie معرفة، est définie pour x خاصها تكون أكبر أو تساوي 5 باش تحقق لنا هاد الإيكواسيون هادي. pour نكتبوها هنايا pour x كينتمي من المجال 5 بلس لانفيني. صافي، يعني اكس خاصو يتساوي من 5 بلس لانفيني باش تكون عندنا هاد القيمه. يعني هاد ليكواسيون هادي سميناها ا. اشنو غتعطينا؟ غتعطينا لان قلنا هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف لان اكس كينتمي لهذا المجال هذا، يعني نقدروا نرفعوها في او كاري، او كاري كيما درنا في داك الفايت. يعني اكس يعني هادي بشي جذر وتبقى له فالور ابسولي ايكال
إكس ناقص 5 الكل أو كاري. سي بيان. ألوغ هنايا تعطينا إكس أو كاري ناقص 5. علاش حيدنا لو فالو أبسولي؟ لأن عندنا إكس كينتمي لهاد المجال هذا، فهمتي؟ يعني كينتمي من 5 بلس لانفيني، يعني أن هذا بوزيتيف، يعني حيدو. أما كون كان نيجاتيف غنجيبو الواحد هنا، غنردوها بحال هكا، واحد ناقص إكس أو كاري، غنحيدو هذاك. ولكن دابا عندنا القيمة ديال هذه هي اللي بوزيتيف، لأن إكس كينتمي من 5 بلس لانفيني، يعني هذا بوزيتيف. إيكال نحلو هذا شحال عطينا إكس أو كاري ناقص ولا زائد؟ ناقص 10 إكس زائد 25. الوغ غادي تمشي إكس أو كاري تمشي إكس أو كاري، غنجبدو القيمة ديال إكس، يعني غتبقى لنا 10 إكس إيكال 26. الوغ هنايا إكس شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 26 على 10، يعني أن إكس كتساوي لنا 2.6. صافي. وهنايا إلا لاحظتو أن إكس هنا كتساوي 2.6، ولكن عندنا هنايا الإيكواسيون باش تكون صحيحة خاص إكس ينتمي من 5 بلس لانفيني، وهاد إكس يعني ما كتنتميش لهاد الانترفال هذا، يعني أنه نو با أون سوليسيون، ما كاينش الحل. يعني أنه كتقول له أور هكا، لأن كاين شي وحدين كيقولوا الحل صافي هذا كيحط له إس كتساوي 2.6. نو غلطة، يعني 2.6 ما كتنتميش لهاد الانترفال هذا صاحبي، 5 بلس لانفيني. الوغ دونك كتبوا هكا، دونك الحل ديالنا مجموعة فارغة. سي تري بيان. ان شاء الله نتلاقاو في تي دي جي ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم. نخليكم تشوفوا التي دي الاخر اللي غادي نديروه في الحصة الجاية ان شاء الله. دعمونا بشي لايك ان شاء الله، ونتلاقاو.